المكونات بسيطة جدًا علشان نقدر نطلّع الجمبري معانا طري جدًا من جوّه ومش مجلد أهم حاجة، وفي نفس الوقت هنسمع القرمشة دي وإحنا كمان بناكلها، مش مجرد إن إحنا بس بنسمعها كده، وهنعمل كمان الشوربة الجميلة دي، وهنقول مع بعضنا كل تفاصيل الجمبري اللي يطلع معاكِ بالجمال والحلاوة دي. أول حاجة بنجيب الجمبري، لو مش الجمبري متقشّر ده هيكون كويس جدًا عشان هاقول لِك تعملي الشوربة إزاي. أول حاجة يعني إحنا كنت شِلت كُلّه من القشر، بس أهم حاجة تخلّي الديل اللي من تحت دوّة بصراحة شُفنا القرمشة بتاعته جميلة جدًا. بُصّوا البطارخ موجودة إزاي جوّه الجمبري، بنقصّه عادي جدًا مش بنعمله زي ما عملناه قبل كده لمّا كنا بنشيل الكيس الرملي، وهانزّل لكم اللينك بتاعه في أول comment وكمان في صندوق الوصف. بنشيل بقى القشرة خلاص، بس أهم حاجة بنخلّي آخر حتّة في الديل بصراحة زي ما شُفنا مقرمشة وبجد وكمان الطعم بتاعه للي بيحبه حلو جدًا، جدًا. بعد ما نشيله طبعًا الراس دي إحنا مش هنرميها، هاقول لكم هنعمل فيها إيه كمان شوية. بُصّوا البطارخ بتاعتها، وبعد كده بقى هنجيب ليمون. أنا طبعًا كنت شاطفاه الأول وبعد كده هاشطفه شطفة تاني صغيرة، وهاجيب بقى الليمون. أنا الجمبري مش باغسله غير بالليمون بس، أحط له شوية ليمون واخلّيه مثلًا 10 دقايق أو حاجة وكده خلاص، لإن إحنا عارفين إن الجمبري ما فيهوش أي حاجة. في الوقت ده هنجيب التوابل علشان خاطر نحضّر التومة بتاعته. الملح هي اللي معلقة صغيرة مليانة، ومن كل حاجة نُص معلقة صغيرة، كمون وبابريكا وفلفل أسمر وكمان كزبرة ناشفة وزنجبيل وكركم وتوم باودر. وبعد كده هنحط الليمون، يعني دول ممكن يكونوا أكتر من 2 من الليمون كبيرة، ومعلقة صغيرة بس مليانة من التوم. وبعد كده بعد ما هنقلبهم كويس هنحط بقى كل الجمبري معانا، وهنسيبهم بقى شوية ربع ساعة، نُص ساعة، زي ما إحنا عايزين. تمام، هنعمل دلوقتي أول cover معانا كوباية صغيرة مش مليانة من الدقيق، ومعانا كمان ملح وكمون وفلفل أسمر وبابريكا وكزبرة ناشفة وكمان توم باودر وزنجبيل وكركم، يعني نفس التوابل اللي إحنا حطيناها في التوم وحطيناها في الجمبري. تمام، وبعد كده حطينا بشوية المَيّة لحد ما نشوف القوام اللي إحنا عايزينه. التوابل دي كلها هاحطها لكم برضه في صندوق الوصف علشان خاطر تكون سهلة معانا إن إحنا نشوفها، وكمان هاحطها لكم في أول comment. تمام، بعد كده هنشوف القوام اللي إحنا عايزينه. أول ما هنلاقي القوام مش تخين ومش خفيف علشان الجمبري يتماسك فيه جامد، هنعمل دلوقتي الcover التاني والأخير. هنجيب برضه كوباية دقيق مش مليانة، وهنحط كمان نُص الدقيق اللي إحنا حطيناه زيه برضه نشا، شوية من البقسماط أو الفيجيتار نحط، لو مش عايزين براحتنا. هنحط دلوقتي التوابل كلها، بابريكا وتوم باودر وكمان معلقة صغيرة من الملح وربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسمر، يعني من كل حاجة ربع معلقة صغيرة، هي بس الملح اللي معلقة صغيرة. تمام، وهنحط دلوقتي الcover الأول في التتبيلة الأولى، وبعد كده نحطها في الدقيق. يعني بصوا كمية الجمبري دي مش مكملة كيلو إلا ربع، تمام، بالقشر بتاعها وكل حاجة. نحطها بقى في الدقيق الcover الأخير، وبنشيل بس قبل ما نقلي الدقيق من الديل بتاعه علشان يبقى مقرمش أكتر كمان زي ما إحنا شُفنا في البداية. التسوية بقى معانا مش بياخد أكتر من دقيقتين، ممكن يكون أقل، يعني ممكن كمان دقيقة ونُص، عشان إحنا عارفين إن الجمبري زي الصبيط ما بياخدش وقت خالص، ولو زوّدنا عليه التسوية في أي حاجة تمام، هيجلد معانا ومش هيكون حلو. بعد كده زي ما إحنا شايفين اللون بتاعه هو ده اللون اللي إحنا عايزينه، ولو عايزين نحافظ على القرمشة بتاعته بنطلّعه على الشبكة علشان خاطر القرمشة هتفضل موجودة للنهاية لو ما حطيناش الجمبري على بعض على أي حاجة غير الشبكة. تمام، الوقت اللي أنا سِبت فيه التتبيلة تتحيّق أنا جِبت دلوقتي كل الروس، عشان بصراحة الروس كلّها كانت مليانة بطاريق. نقعت الروس كلّها في شوية ليمون زي ما عملنا كده في الجمبري، وبعد كده شطفتها شطفة واحدة، وبعد كده حطيتهم بقى على النار وعملتهم الشوربة، وهانزّل لكم اللينك بتاع شوربة الجمبري اللي عملتها معاكم قبل كده. بُصّوا القرمشة، وكمان هنشوف الديل برضه مقرمش. طبعًا لو ما حبيناش ناكله بنرميه عادي زي ما إحنا عايزين يعني، بس أنا بصراحة يعني عندي اتاكل. ولو عايزين بقى من فوق نحط شوية شبت، بصراحة الشبت ده كمان أنا نسيت إن أنا أحط منه جوّه الخلطة بتاعة التومة، لو حطينا برضه منه بيدّي طعم حلو جدًا. وكمان هنشوف دلوقتي بُصّوا الشوربة بجد حلوة جدًا، أكننا حاطين جمبري كامل، البطارخ كلها نزلت فيها وبصراحة الطعم تحفة. وعايزاكم بقى تقولوا لي إيه رأيكم، بتعملوه كده والّا بتعملوه بطريقة تانية؟ بكده خلصت وصفتنا، وأتمنى يكون الفيديو عجبكم، يا ريت نشترك في القناة ونفعل الجرس.